بمعنى كان قبل بلانكو سيباري كوم سا باغ اكزومبل كاتري ان بلانكو سيباري اي ستيلو سيباري نوتر ايدي سي اسامبلي لي دو ا لا فوا ستيلو اي كوم اون ميم طون اون ا ترافاي سور ان ديسان اي ابري لامبريسيون 3D دون لا ماشين كاسيا بيس دونك باغ اكزومبل سي فو فولي اون بو فير ايتيديون et corriger comme ça. Donc c'est permis l'écriture et la correction en même temps. Ça blague. Ça blague, exactement. Merci, merci. خليك هذا المنتج هذا هو ماشي جديد هذا المنتج انتما بالنسبه يعني من ناحيه المنتج هذا خرج السوق هذه الطريقه ديال وي كاينه موجوده لا ما كاينش ما كاينش هذه ليدي هذه انك دير ان ستيلو اي كوريكتور اون ميم طون ما كاينش في المارشي دابا اكشيل كتلقى ستيلو سيباري وكتلقى ان بلونكو سيباري دونك فاش تلقى ليدي اللي كتجمع كي راسومبل لي دو على فوا ما كاينش كتجمع ان بلونكو ستيلو ولكن كاين اللي كاين اللي كيمسح كاين كاين هذه ستيلو كيمسحوا ولكن كاين اللي كيمسحوا مثلا باغ اكزومبل هذيك عندهم هنا باغ اكزومبل هذيك ولكن ماشي ان بلونكو يعني ما كاين ما بيرمي با لا كوريكسيون تم خدمت على منتجات محلية الكاوكاو شنو اخر؟ الطاطا حلوة ما باش معروف المحلية الجروب ديالكم شنو سميتو؟ الجروب ديالكم؟ سيلكي فوقاش فوقاش بدات الجروب الجروب ديالكم فوقاش هو عشان تسعود يعني كتشتغلوا مدة سنة واستمرارية الجروب استمرارية ديال الجروب في الكلية مدة سنة وكتعملوا شي منتج نعم اللي كيهمو هو الطريقة ديال باش الطريقة باش ننتجوه يعني باش القضية ديال التحويل والترانسفورماسيون ديال المواد الكوكب كيفاش كتعملوها؟ كتحلو بالماكينة وشنو هي المواد اللي كتضيفوا له؟ كنزيدوا الحليب لي دا بالنسبه لهاد المنتجات اللي كتعملوها واش كتسجلوها في الكليه كتصبح الملكيه ديالكم نتوما كتصبح الملكيه ديالكم او اول عندنا اول مشاركه مع لا كتصبح يعني كتحافظ في الكليه يعني كت هو المشروع ديالكم كيما المنتج ديالكم كيبقى محفظ يعني انتم اللي عندكم ديالكم ما يمكنش يدير شي واحد ولا شي حاجه ياك لا هي اللي خاصها الفايت ديالو هي الكليه ديالنا كتعنى مشاريع صغار والاستمراريه ديالو واش كيبقى دائما مستمر كيبقى المشروع كيبقى يمكن تستمر ولا حنايا كنتناوي اننا ندعم الصباح لقيت شي شركه تدعمكم ولا شي حاجه كي الله يكبر عليكم تصبح من الاليزي مشيت الشمس المغرب كامل كنا كيعدي
مثلا المحطه هذو يكونوا من داخل نعم ديالهم كاين العساس كاين هذا.